السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. في فيديو اليوم بشارك معكم معلومة بسيطة في برنامج الرفت المعماري، بس قد ما هي بسيطة قد ما هي مهمة، خصوصا لو كنت بتهتم في التفاصيل والبرزنتيشن وتخلص كل شغل الشيتس أو اللوحات في رفت. فبنتعلم نضيف ماسك على الانوتيشن أو لو بتسميها الرموز، بحيث تكون واضحة ومقروءة بشكل أفضل. ولو ما تعرف إيش هي الانوتيشن في رفت بالضبط فلا تقلق، بقول لك بعد لحظات. خلونا الآن ننتقل للرفت ونشوف التطبيق العملي بحيث تكون كل المعلومات واضحة قدامنا. في هذا الفيديو بنستخدم واحدة من السامبل فايلز اللي موجودة في برنامج الرفت، بتنزل اوتوماتيك مع رفت. نروح لها من قائمة فايل، بعدها نروح الأوبن، ومن هنا ننزل على تحت للسامبل فايلز، نفتحها وبعدها نختار هذا المشروع ونضغط على اوبن. المعلومة الأولى اللي نبغى نعرفها إنه إيش هي الانوتيشن في رفت. نروح للمتصفح ونشوف لو بحثنا إنه what is annotation in رفت، بنشوف إنه تقريبا قال لنا هو تقريبا رمز بسيط مع حقل نصي يكون قابل للتحرير من قبل المستخدم. طيب هذا الكلام النظري. في الكلام العملي إيش هو؟ نرجع الرفت ونشوف إيش هي الانوتيشن. نوصل لها ممكن ندخل أو نشوف أنواع الانوتيشن في رفت من الفيجوال جرافيك، إما نضغط في أو VG عشان ندخل لهذه القائمة، أو ممكن نروح للفيجوال جرافيك اوفررايد من البروبرتيز، نضغط على إديت يدخلنا لنفس القائمة. هنا بنشوف إنه مقسمها الكاتيجوريز، نروح للكاتيجوري الثاني هو كاتيجوري الانوتيشن. من هنا عندنا الاريا تاج، وعندنا مثلا الكيس ورك تاج، عندنا السيلينج تاج، عندنا الدورز والويندوز. كل انواع التاجز او التكست بتكون عبارة عن انوتيشن. فهذه كل الانواع اللي موجودة في رفت. وايضا ممكن نشوف الانواع المختلفة من الانوتيشن من الفاميليز. ننزل على تحت من البروجكت براوزر، نفتح الفاميليز، من هنا بنشوف انه فيه الانوتيشن ثاني واحد نضغط عليه. فهذه ايضا كل انواع الانوتيشن في رفت. فممكن نكون هنا الحين بهذه المرحلة عرفنا ايش يعني انوتيشن. خلونا نشوف طب كيف نعدل على هذه الانوتيشن ونبني عليها ماسك او نرسم حواليها ماسك بحيث ان تكون المعلومات اللي عليها مقروءة. نروح للفلور بلان اللي هو ليفل 1، وبعدها خلونا نسوي زوم ان على هذا المكان، نضغط على حرف الزد على الكيبورد وبعدها نسوي زوم على هذا المكان. الآن لو نحب تكون هذه الدور تاج تكون هي باينة أكثر، ويكون في تقريبا ماسك ما تكون بهذا الشكل حوالينها، ممكن هذه نحتاجها مكان يكون مثلا مخطط نبين فيه عدد الأدوار، أو يكون في مثلا في شيت في البلان عليه الدور تاجز ويكون جنبه السكيدول اللي يوضح أشكال أو أنواع وأعداد الأبواب. فهنا بنحتاج أن نبني عليها ماسك. طيب كيف نسوي لها إديت؟ طبعا ما نقدر نسوي لها في البروجكت، لازم ندخل على الفاميلي نفسها، لأن كل أنواع الانوتيشن تعتبر فاميليز ونقدر طبعا نسوي لها لود. الحين لو ضغطنا عليها بيكون عندنا هنا edit family، وممكن أيضا إنه إحنا نروح كذا ممكن نضغط عليها وبيفتح لنا، وممكن نشوف اسمها door tag وبعدها ننزل من هنا للفاميليز، وبعدها نشوف في الانوتيشن لما نفتحه لو كان مسكر نفتحه بهذا الشكل، وبعدها هو دور تاج نضغط على ننزل هو هذا، بعدها نضغط في الماوس رايت كليك ونختار edit. فهنا بكل سهولة بنختار ماسك ريجن، وبعدها نحدد على هذا اللاين اللي هو البيك لاين، ومن هنا نحط على بس لاين واحد ونضغط على علامة التاب، كذا نكون سوينا الماسك، نحط على علامة الصح. الآن لازم نسوي له لود into project، نضغط عليها من هنا، فبيقول إن نبغى نسوي override، نقول override، نقول له yes. فكذا صارت بهذا الشكل، يعني صارت هي أهم من الوولز وباين وتكون يعني تقريبا كاملة بدون ما يكون متقطع زي المرة اللي فاتت. يعني هنا لو سوينا كنترول زد بنشوف شكلها بهذا الشكل، لو حبينا نسوي تراجع صارت بهذا الشكل. طيب ممكن نستخدمها مع انوتيشن انواع ثانية. خلونا نطلع بس انواع النباتات اللي موجودة، نضغط على VV او VG بحيث ان ندخل على الفيجوال جرافيك لان هي مسكرة من هنا، ونضغط على البلانتينج ونضغط على ابلاي او اوكي. فصارت مثلا بهذا الشكل. الان لو عندنا نوع من النباتات مثلا نحط كومبوننت ونحط نوع من النباتات، مثلا احنا اختار هذه ونحطها هنا، أو نختار شيء أكبر من كذا. كل الأنواع هذه تقريبا صغيرة. خلينا نختار من هذا التريز
مثلا نبغاها تكون هنا، بس بنفس الوقت عندنا بالنسبة لنا الجريد، العلامة الجريد أو رمز الجريد أهم من هذه التري. فكيف نقدر الآن نبني حوالينها ماسك وتكون هي الأوضح؟ ممكن نقول إنه هذا معلومة جدا بسيطة أو هذا شيء مو مهم، ممكن نحرك التري، بس أحيانا لا، إحنا نبغاها مكانها بحيث إنه في سكشن أو في فيو معينة إحنا حابينها تكون بهذا الشكل. فنحل المشكلة بنفس الطريقة. الحين هنا بيكون عندنا الجريد لاين، لكن هذه بتكون لو دخلنا على الإيديت تايب بيكون مبني فيها الجريد هيد. فلما نروح للفاميلي من هنا ما راح نقدر نسوي لها إيديت، فبنضطر إن ننزل للفاميليز ونشوف فين مكانها اللي هي هذه الدائرية، نضغط عليها وبعدها نضغط في الماوس رايت كليك ونضغط على إيديت. طبعا الحين احنا لو سوينا الجريد واحدة بتكون تتسوى كل الجريدز اللي موجودة عندنا لأنها كلها لها نفس الهيد. نختار ماسك ريجن وبعدها نجي نختار شكل الدائرة، نروح للمنتصف بهذا الشكل. لو ما جت عندك من النص اضغط في الماوس رايت كليك واختار سناب اوفر رايت واختارها للمدل، بس ممكن تجي معاك كذا اوتوماتيك. اضغط عليها بعدها اضغط على علامة الصح ونختار لود انتو بروجكت. بيكون هنا عشان الدور تاج احنا ما سكرناه، بس احنا نبغى هذا المشروع مو الفاميلي، يعني هذه باين انها ريفت فاميلي، هذا ريفت فايل. نضغط على اوكي، نختارها اوفر رايت، وكذا صارت هي عندنا دائما بتكون فوق، يعني ايش ما حطينا تحتها حتى لو كان في باترن او شيء ما يكون يبان من يعني ما تكون هي باينة عليها، بتكون لا، بتكون هي دائما اللي على الأعلى. فمثلا هذا مثال ثاني. وأيضا لو رحنا المكان مثلا نرجع لنفس المكان اللي بدينا فيه وحبينا هنا نحط سكشن، نضغط على السكشن من هنا بس نغير ما يكون ديتيل، نختاره building section ونحب نرسم سكشن بهذا المكان. أحيانا بيكون عندنا المساحة بتكون ضيقة ومضطرين إن نحطه بمكان زي كذا. طبعا الآن هو ما عندنا أي مشكلة لأنه لسه رقم من هنا بيحطنا دائما رقم الشيت وهنا رقمها في الشيت. فلو رحنا مثلا حطينا هذا السكشن داخل واحدة من الشيت، خلونا نسكر هذه التو ويندو، ولا هذه ما صرنا نحتاجها. خلونا نروح الحين ونحطها داخل شيت ونشوف. نفتح واحدة من الشيتس، مثلا هذه في اسمها سكشن، بعدها نسحب السكشن اللي احنا سويناه لها. خلونا نتأكد انه نفس السكشن، ايوه هو هذا السكشن، خلاص حطيناه جوا الشيت. الحين صار السكشن داخل وفي كلام هنا والكلام هنا، لكن احنا عندنا مثلا المعلومة رقم السكشن، اللوحة اللي هو فيها ورقم السكشن في هذيك اللوحة اهم عندنا من رقم هذه الغرفة. فكيف نعدل عليها؟ نفس الشيء هنا لو حددنا عليها زي الجريد ما راح نقدر نسوي لها اديت على طول، لازم نروح ونختارها من الفاميليز تحت البروجكت براوزر. فلما ننزل من هنا بيكون عندنا كذا سكشن هيد، كذا نوع، عندنا 3. فكيف نعرف النوع؟ طبعا بكل بساطة نحدد عليه ونضغط على edit type وبعدها نيجي من هنا نضغط على السكشن تاج على ال3 نقاط هذه ونشوف انه اسم السكشن هيد هذا M section head filled. نضغط على اوكي وبعدها هو هذا اللي احنا محددين عليه، نضغط على اوكي، نحدد عليه ونضغط في الماوس رايت كليك ونختار على edit. بعدها نفس الشيء نروح للماسك ونرسم بالدائرة بهذا الشكل وبعدها نضغط على علامة الصح ونضغط على لود. الآن بتصير عندنا مشكلة بس راح نعرف كيف نحلها. نضغط على لود ونختار بهذا الشكل. لكن لو احنا حابين هذا اللاين يبان معنا، طبعا لما احنا جينا ورسمنا الماسك حوالين هذه الدائرة صار اخفى لي هذا اللاين. طيب هو لو رحنا ورسمنا لاين فوق هذا اللاين راح يبان؟ لا للأسف ما راح يبان لأنه الماسك بيغطي لي اللاين. بس ممكن يعني نتحايل شوي، خلونا نقول على هذه المشكلة. بنشوف هنا انه التكست هي باينة، يعني هو ما غطى لنا على التكست بس غطى لنا على اللاين. فممكن احنا نسوي هذا اللاين عبارة عن تكست. نروح لكرييت وبعدها نختار تكست وبعدها نيجي مثلا هنا ونستخدم هذه الشرطة مثلا بهذا الشكل ونضغط بمكان فاضي. الحين بس صار عندنا مجرد تعديلات اننا نبغى نصغر الخط ونبغى نخلي الخلفية تكون شفافة. نضغط على edit type ومن هنا نختار انه الباك جراوند انه يكون transparent وبعدها هنا حجم الخط تقريبا هو 6.5، ممكن نخليه 2.5 ونضغط على اوكي او ابلاي وبعدها نحركه للمكان الصح. نضغط على MV أو نختارها من هنا الموف تول. نحتاج نزود عليها نضغط
وعادي نزود، ممكن يكون كذا كفاية أو نزيد واحدة بعد، ونحركها للمكان اللي احنا نبغاه. لو نبغى نحرك إما من هنا أو نضغط على MV ونحركها بالمكان المناسب. ممكن نحذف حبة واحدة بس، كذا صارت مناسبة. نحركها حتى نقدر بالأسهم. وبعدها الحين لو سوينا لود انتو بروجكت بيكون عندنا موجود اللاين. وطبعا نقدر نروح ونعدل اللاين لو حسيناه يعني ثقيل او اخف، ممكن نعدل عليه باننا بس نضغط عليه ونضغط على edit type. خلونا نحطه في السنتر ونخلينا نحطه هنا في المدل. اوكي، ممكن نسوي ايضا زوم ان، ممكن نكبر شوي، نضغط على edit ونخليه بدال 2.5 مثلا 2.7 ونضغط على اوكي. كذا صار حجمه أنسب. ممكن نحذف الآن واحدة، مو اللاين، التكست نفسه، نحركه بهذا المكان. أتوقع صار حجمه مناسب. نختار لود انتو بروجكت ونضغط على override. فكذا بكل بساطة حلنا المشكلة. وهذا كان كل شيء لدرس اليوم. أتمنى يكون استفدتوا وتعلمتوا شيء جديد. لو حصل أقدر دعمكم بالضغط على زر اللايك، ولو شغوف بالتعلم أكثر وتطوير مهاراتك يسعدني اشتراكك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك تنبيه من اليوتيوب لحظة نزول محتوى جديد على القناة. ينزل فيديو جديد كل أسبوع. ولو عندك أي سؤال، استفسار أو اقتراح لا تتردد مشاركته في التعليقات. أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة وأتمنى لك كل التوفيق والسداد. نلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله. في أمان الله.